السلام عليكم، مرحبا بكم معي في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. يلقاكم هذا الفيديو احسن الاحوال ان شاء الله. دوزوا معايا نصوبوا هاد الرغيفات كما كتشوفوا اللي كيجيو معمرين غزالين، كيجيو مقرمشين وتيجيو ناشفين، ما تيجيوش مزيتين، تيجيو فنين وصحيين. خليكم معايا ندوز حتى لاخر الفيديو باش تعرفوا باش غنعمرهم. راه كيجي زوين كما كتشوفوا معايا. انا درت كمية غنديرو في المجمد. هانتوما كيفاش كيجي مورق وناشف وزوين. دوزو المقادير. عندي هنا جوج زلايف ديال الدقيق من نوعية مزيانه رطب، وعندي زلافه مع مراش ديال الفينو. غادي نزيد هنا شوية د الخميره حبيبات غير شوية، والملحه. عندي واحد المعلقة صغيرة مع مرش د الزبدة، وواحد المعلقة صغيرة حتى هي مع مرش د العسل، واحد الخميره ولا sachet د الخميره كيماوية. عندي واحد ربع كاس ديال الحليب، وغادي نزيد واحد المعلقة د الخل. هذه هما القوام اللي تندير انا دايما في الملوي ديالي. الناس اللي كانوا كياخذوا مني la commande الملوي راهم عارفين الملوي ديالي كيفاش داير، كيجي غزال. عندي الماء سخون بحال بغيت دير به الخبز، ماشي بارد وماشي سخون بزاف، بحال بغيتي تعجني به الخبز. انا ما دلكتش هاد الملوي هذا، غير جمعته وغير على ما غسلت يدي وغادي نرجع باش نكورو. ما كنحطوش يرتاح هكا في البانيو ولا في الكسعه، لا غادي نكورو وغنحطو يرتاح باش كيجيني المسمن ديالي ما كيتجبدش، كيجي زوين. راه عارفين الناس اللي ياكلوا المسمن ديالي عارفين علاش كنهضر. صافي هنا كورتو كامل صغير ماشي كبير على حساب الرغيفات باش نديرهم معمرين، ما كبرتوش. هنايا غادي نبقى نمشي وحده مع وحده، جوج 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 هكا، ونحطهم ندير بيناتهم الزيت. صافي ونحطو يرتاح باش فاش نجي نطلقو يجيني ساهل. صافي ونخليه يرتاح، وغادي ندوزو نصوبو الحشوه باش غادي نعمروه. عندي في الحشوه هاد البصله هادي خضاريه، وعندي هنا هذا هو السر باش غنعمر المسمن ديالي، السلق ولا السلك هو هذا اللي ما كيعرفوش، اللي كيكون في البقوله بحال الحميضه، ولكن هو السلق ولا السلك، ما عرفتش واش عنده شي سميه اخرى ما عرفتش. عندي هنا واحد المعلقة ديال الزبدة، وغزت جوج معالق كبار ديال زيت الزيتون، وغادي نقلي ديك البصله حتى تنزل. ديك البصله خضاريه بالورقات ديالها. عندي هنايا الكفتة، زدت شوية د الملحة. ديك الكفتة عندي تما شي 11 حبه الكفتة كانت عندي في المجمد، خليتها حتى تطلقات وقطعتها هكاك بالمغرفه. ودابا غنزيد ديك السلق ولا السلك حتى ينزل، راه دغيا تينزل، تحطيه دغيا تيهبط. صافي هنا غنبقى نشحرو حتى يتقطع منه الماء، ما تخليوش فيه الماء، خليوه حتى يوقف ديك الزويته ديالو باش ما يجيكمش الملوي من الداخل فازك. فاش يبرد لك الملوي راه يجيك فازك الا خليتيه ما فيه الماء. صافي هنا زدت شوية د الابزار وغنطفي البوطه، وغادي نزيد 3 ديال المثلثات ديال الفرماج من اي جبن نتوما كتستعملوا، اي نوع ديال الفرماج. صافي هنايا صافي زدتو خلطتو مزيان الخليط. عندي هنايا الفينو، شوية د السميده، وواحد شوية د الخميره د الحلوة، وعندي الزيت البلدية باش كنورق ديك المسمن، وعندي شوية د الفرماج الاحمر اللي غنزيدو لداك الرغيفات. صافي هنا هانتوما كتشوفوا العجينة راه طلقات راسها براسها، كتولي بحال الورقة كما بغيتي ديري لها. صافي غير خليها ترتاح. صافي كندير ديك العمارة الوسط، رشيت شوية الزبدة وشوية الزيت وشوية ديال الفينو، وقلبت هاد الجهة وقلبت الجهة الاخرى باش كنضمن ديك الحشوه ما تخرجليش من الرغيفه ديالي. صافي هنا وكنمشي كنقلب كما كتشوفوا. صافي تنحطو نخليهم يرتاحوا. غادي ندير واحدة اخرى معكم. وما تنساونيش ب les likes والاشتراك في القناة، وديروا داك ال like الله يرحم الوالدين باش يطلع الفيديو لبزاف الناس يشوفوه. وبالنسبة للناس اللي دخلوا عندي الله يجازيهم بالخير وتيدعموني الله يرحم لهم الوالدين. وراه ما غادي نحط هذا الفيديو حتى غادي نرد عليهم في الفيديو الاخر ان شاء الله. اللي دخلوا عندي للقنوات كلهم غنرد عليهم، ما يخافوش، راه كلشي غنرد له الامانة ديالو ان شاء الله. راه واخا نتعطل عليكم راه عندي مشكل في القناة، داكشي علاش ما كندخلهاش بزاف، ولكن ما نحط هذا الفيديو حتى نرد عليكم في الاخر ان شاء الله. خليكم معي حتى لاخر الفيديو، شوية د المشاهدة، الله يجازيكم بالخير، الله يرحم الوالدين. وصافي غنسالي بنفس الطريقة الملوي ديالي كامل ولا الرغيفات ديالي كاملين. كما كتشوفوا هذوك الاولين راه نسيت ما درتش الفرماج الاحمر، راه هنا عاد فكرت بديت كنديرو نسيتهم. صافي هنايا كنرش شوية ديال الزيت، شوية ديال الفينو، صافي وكنبقى غادية كنقلبهم بحال هكا باش كنضمن ديك العمارة ما تخرجليش. ها نتوما كتشوفوا كيفاش داير. ها نتوما العجينة واخا ما كدلكيهاش راه كتولي تطلق راسها لراسها، غير خليوها ترتاح، عطيوها الوقت ترتاح. الا عندك الجبن المالح ديريه في هذا راه كيجي زوين حسن من الفرماج. الا عندك الجبن المالح ديريه، صافي. ما عندكش ديري غير مثلثات الفرماج كيجي زوين، تيجي بنين وصحي. ديك السلق زوين لفقر الدم. هنا ساليت كلشي صافي، درت المقله تسخن وغادي نبدا من ديك الاولى اللي بديت بها، غادي نبدا نطيبها، غنبدا بها هي الاولى. ما تمشيوهش بزاف، خليوه شوية شاد في راسو باش ما يتقطعش ليكم، ما تخرج لكمش العمارة ما تبانش برا. صافي هنا غادي نبدا نقلب، صافي تيذهب ديك الملوي ديالي، كتشوفوه هو مذهب، اللوين ديالو زوين. صافي هنايا راه قربت نساليه، هنا ساليتو بالطياب، كتشوفوا كيجي غزال. كنتمنى تجربوه، والسلام عليكم ورحمة الله.